بسم الله الرحمن الرحيم. مرحبا بمشاهدينا الأعزاء. إذا دائما مع درس ديال باراليلوغرام متوازي الأضلاع. إذا تعرفنا في الحصة الأولى من درس متوازي الأضلاع، تعرفنا على لا ديفينيسيون ديال لو باراليلوغرام وتعرفنا على deux propriétés. Propriété 1 concernant les diagonales et la propriété 2 concernant les côtés. بالنسبة نحاول نديرو واحد التذكير بالنسبة لا définition ديال parallélogramme. On dit que un parallélogramme est un quadrilatère dont les côtés opposés sont parallèles 2 à 2. Autrement dit، يعني بطريقة أخرى، يعني باش نقول autrement dit، يعني هذا التعريف هذا بطريقة أخرى. ABCD est un parallélogramme signifie que إذا كان ABCD est un parallélogramme signifie que AB parallèle à DC et AD parallèle à BC. La propriété 1, on a vu la propriété 1 concernant les diagonales. On dit que si ABCD est un parallélogramme, alors les diagonales ont le même milieu. Ou bien dans un parallélogramme, les diagonales ont le même milieu. يعني في متوازي الأضلاع القطرين لهما نفس المنتصف. إذا مثلا إذا كان هذا هو متوازي الأضلاع، إذا هاد القطرين هادو تكون عندهم نفس المنتصف، يعني هاد القطرين تيتقاطعوا نفس المنتصف ديالهم. إذا بالنسبة مثلا كتطبيق لهذه الخاصية الأولى، مثلا عندنا هذا متوازي الأضلاع، عندنا هذا الرباعي A B C D متوازي الأضلاع. إذا عندنا مثلا أو أ يساوي 1 سنتيمتر، إذا كم سيساوي أو سي؟ إذا أو سي كذلك غيساوي لنا 1 سنتيمتر. ثم عندنا أو بي يساوي مثلا 3 سنتيمتر، كم سيساوي أو دي؟ إذا أو دي كذلك قياس ديالو هو 3 سنتيمتر. يعني إلا كان A B C D متوازي الأضلاع فالقطرين ديالو تيتقاطعوا لنا في المنتصف. ثم on a vu encore la propriété 2 concernant les côtés opposés. On dit que dans un parallélogramme, les côtés opposés ont la même longueur. يعني في متوازي الأضلاع الضلعان في متوازي الأضلاع، الضلعان المتقابل، كل ضلعان متقابلان فهما متقايسان. يعني هاد الضلع تيقايسنا هاد الضلع والضلع تيقايسنا هاد الضلع. إذا كذلك كتطبيق لهذه الخاصية، مثلا عندنا A B C D est un parallélogramme متوازي الأضلاع. إذا عندنا مثلا هاد الضلع 5 سنتيمتر، إذا اش غادي نستنتج؟ إذا عندنا la longueur de ce côté est 5 cm. Quelle est la conclusion? On peut conclure أو ماذا نستنتج؟ إذا فيمكن نستنتج على أن الضلع دي سي تساوي لنا كذلك 5 سنتيمتر. يعني هاد الضلع هذا راه ضلعان متقايسان. إذا عندنا هاد الضلع مثلا 3 سنتيمتر، هاد دي يساوي 3 سنتيمتر. إذا اش كنا نستنتجو بالنسبة للضلع بي سي؟ إذا بي سي كذلك sa longueur est 3 سنتيمتر، 3 سنتيمتر. إذا كنا في الحصة السابقة يعني توصلنا لهذه الخاصية عن طريق القياسات، يعني عن طريق البركار، حاولنا نستعمل البركار وتأكدنا. دابا يمكن لينا مثلا نستعمل البرهان. On peut faire une démonstration pour montrer que la longueur d'AP est égale à la longueur de DC
et la longueur de BC égale à la longueur de AD. يعني يمكن ندير واحد البرهان نبينو بلي هاد الضلع هذا تساوي هاد الضلع وهاد الضلع تساوي هاد الضلع هذا. إذا غادي نحاولو نديرو هاد البرهان هذا، إذا عندنا قلنا ABCD متوازي لهذا، إذا باراليلوغرام. قلنا إلا كان حسب الخاصية رقم واحد، إلا كان هذا إذا باراليلوغرام، alors les diagonales ont le même milieu. إذا les diagonales ديالو AC et BD ont même milieu. إذا les diagonales AB, les diagonales AC et BD ont même milieu. وقلنا هذا le point I s'appelle le centre, est appelé le centre de symétrie du parallélogramme ABCD. إذا غادي نحاول الآن نستعملوا نرجعوا للدرس ديال la symétrie centrale باش نبينوا بلي هاد الضلع هذا لا لونغور ديال AB يساوي DC et AD يساوي BC. إذا عندنا هنايا هاد لو بوين اللي اعتبرنا التماثل المركزي الذي مركزه I, la symétrie centrale de centre I. إذا عندنا la symétrie de A et C. إذا la symétrie de A et C. La symétrie de B et D. La symétrie de B et D. إذا نتكلموا الآن على la symétrie centrale de centre I. La symétrie de A, c'est C. La symétrie de B, c'est D. Donc la symétrie segment AB et le segment CD. وعندنا حسب الخاصية شفنا في الدرس ديال لا سيمتري قلنا أن مماثلة قطعة هي بتماثل مركزي هي قطعة تقايسها، ولا كذلك ف la symétrie centrale conserve les longueurs، يعني تيحافظ على المسافة، يعني المسافة بين A و B غتساوي المسافة بين C و D. إذا دونك AB égale CD. إذا فالمسافة B غتساوي المسافة CD. نفس الشيء كذلك بنفس التماثل المركزي عندنا المماثلة ديال A هي C والمماثلة ديال D هي B. Donc la symétrie segment AD et le segment CB. وسنعرفوا على أن مماثلة قطعة هي قطعة تقايسها. دونك هاد القطعة هذه AD غتساوي لي القطعة BC. دونك القطعة AD تساوي القطعة BC ولا المسافة AD تساوي المسافة CD. La distance AD égale à la distance CD. إذا واش نقولوا بهذا؟ يعني بينا درنا برهان على أن هذه المسافة تساوي المسافة وهذه المسافة تساوي هذه المسافة هذه. إذا نمشيو الآن لا propriété 3 concernant les angles. إذا غادي نحاول الآن نبينوا بلي هاد الزاوية هذه قياس ديال هاد الزاوية غيساوي لي القياس ديال هاد الزاوية. إذا يمكن لي نستعمل المنقلة، يعني هذا طريقة يعني بدون برهان، يعني فقط أنني نتأكد بلي هاد الزاوية غتكون بحال هاد الزاوية، هاد الزاوية تكون بحال هاد الزاوية. لكن الآن غنحاولوا نستعملوا البرهان، غنحاولوا نبينوا بلي هاد الزاوية هذه متقايسة مع هاد الزاوية. إذا دائما غنحاولوا نستعملوا الدرس ديال التماثل المركزي لا سيميتري سونترال. إذا غنعتبروا التماثل المركزي الذي مركزه إي، عندنا مماثلة ديال بي، مماثلة ديال بي دابا غنشوفوا عندنا الزاوية بي ار دي.
هاد الزاوية ديال بي أ دي. إذا غنشوف المماثلة ديال هاد الزاوية شنو هي؟ إذا غنبداو بي، المماثلة ديال بي هي دي. المماثلة ديال أ، المماثلة ديال النقطة أ، إذا مماثلة أ هي سي. إذا هنا علاش مماثلة أ هي سي؟ لأن هنا منتصف، يعني منتصف، يعني هذه النقطة هي منتصف هاد أ سي المنتصف ديال بي دي. مماثلة أ هي سي. ثم المماثلة ديال دي، المماثلة ديال النقطة دي هي النقطة بي. دونك مماثلة الزاوية بي أ دي هي الزاوية دي سي بي. إذا المماثلة ديال الزاوية بي أ دي هي الزاوية دي سي بي. Et on sait que la symétrie centrale conserve les mesures des angles. يعني القياس ديال هذه الزاوية بي أ دي غيساوي القياس ديال الزاوية دي سي بي. يعني هذه الزاويتان غيكونوا زاويتان متقايستان. إذا فسنعرف أن التماثل المركزي فهو يحافظ على قياس الزوايا. إذا فالمعدل المماثل ديال الزاوية بي أ دي هي الزاوية دي سي بي. تعرفوا التماثل المركزي لا يحافظ على قياس الزوايا. إذا فهذه الزاوية هذه تساوي قياسها يساوي قياس هذه الزاوية. الزاوية بي أ دي قياسها يساوي قياس الزاوية دي سي بي. إذا فهذه الزاويتان فهم زاويتان متقايستان. نفس الشيء كذلك غادي نحاول نشوفوا هذه الزاوية هذه، غادي نبينوها بلاش تساوي لنا هذه الزاوية. إذا دايما لا سيميتري سونترال سونتر إي. إذا دابا غنشوفوا الزاوية أ بي سي، أ بي سي. إذا غنشوفوا لا سيميتري ديال chaque point de cet angle, la symétrie de A, la symétrie de B, la symétrie de C. Et dans la symétrie de A, la symétrie du point A, c'est C. La symétrie du point B, la symétrie du point B, c'est D. La symétrie du point C, la symétrie du point C, c'est A. Donc la symétrie de l'angle ABC est l'angle CDA. وسنعرفوا بلا la symétrie centrale conserve la mesure des angles. Donc la mesure de l'angle ABC est égale à la mesure de l'angle CDA. يعني فالزاوية A BC غتساوي هي الزاوية CDA. إذا وهكذا فهذه الزاوية هذه ABC غتساوي هي الزاوية CDA، غتساوي قياس هذه الزاوية. إذا الآن فالخاصية اللي يمكن نستنتجو وهو إذا كان عندي ABCD متوازي الأضلاع فكل زاويتين متقابلتين فهما متقايستين. Si ABCD est un parallélogramme, alors les angles opposés ont la même mesure. Les angles opposés ont la même mesure. Ou bien, autrement dit, si ABCD est un parallélogramme, alors l'angle ABC égale à l'angle ADC et l'angle BAD égale à l'angle BCD. يعني l'angle BAD égale à la mesure de l'angle BAD égale à la mesure de l'angle DCA et la mesure de l'angle ABC égale à la mesure de l'angle CDA. Ou bien باختصار ممكن نقولوا الزاوية A, la mesure de A égale à la mesure de C
et la mesure de B égale à la mesure de T. Propriété 3. Dans un parallélogramme, les angles opposés ont la même mesure. Autrement dit, قلنا بالنسبة لهذا autrement dit، يعني باش نقول autrement dit، يعني الخاصية هذه لا بروبريتي 3 بطريقة أخرى، يعني نفس لا بروبريتي لكن بطريقة أخرى. Si ABCD est un parallélogramme, alors الزاوية l'angle A égale à l'angle, la mesure de l'angle A égale à la mesure de l'angle C, et la mesure de l'angle B égale à la mesure de l'angle D. إذا par exemple إذا قلنا هذا ABCD هو متوازي لا est un parallélogramme، alors l'angle A égale à l'angle C et l'angle B égale à l'angle D. Par exemple إذا مثلا عندنا هذا ABCD تاع باراليلوغرام، إلا كانت عندنا قياس هذه الزاوية هو 70 درجة، إذا شحال غيساوي لي قياس الزاوية سي؟ L'angle C, quelle est la mesure de l'angle C? إذا la mesure de l'angle C est encore 70 درجة. علاش؟ لأن قلنا كل زاويتان متقابلتان فهما متقايستان. Les angles opposés ont la même mesure. الآن إذا كان عندنا الآن واش يمكن لي نحسب القياس ديال هاد الزاويتان؟ واش يمكن نعرف القياس ديالهم بدون منقار؟ إذا القياس ديال هاد الزاويتان هادو بدون منقار يمكن لي نعرف مثلا إذا عندنا بالنسبة للمجموع ديال الرباعي هو 360 درجة. إذا فإلا بغيت قياس هاد الزاوية هادي فغندير 360 ناقص 70 زائد 70 مقسوم على جوج. نعم، إذا فغيكون قياس هاد الزاوية هادي هو 110 درجة. إذا إلا كان عندنا قياس هاد الزاوية 110 درجة، القياس ديال هادي شحال غيكون كذلك؟ إذا فالقياس ديال هادي غيكون كذلك 110 درجة. إذا مثلا عندنا ABCD تاع باراليلوغرام، عندنا قياس هاد الزاوية مثلا هو 80 درجة. إذا شحال غيكون قياس هاد الزاوية؟ إذا هاد الزاوية غيكون القياس ديالها هو 80 درجة، لأن كل زاويتان متقابلتان فهما متقايستان. قياس هاد الزاوية إذا يمكننا نعرفوا القياس ديالها كذلك، يمكن نديروا ديك الطريقه اللي درنا قبيله، يعني عندنا هادو راه متقايسين، هاد دو زونغل راهم متقايسين. اذا الا بغينا القياس ديالي غندير 360 ناقص 80 زائد 80 مقسوم على جوج، ولا يمكن لينا نرجعوا للدرس ديال متوازيان وقاطع. اذا عندنا هاد الزاويه وهاد الزاويه هادي هما زاويتان متناظرتان، sont deux angles correspondants. إذا deux angles correspondants قلنا إذا كانوا عندنا deux angles، إذا كانوا عندنا زاويتان متناظرتان محددتان متوازيان وقاطع فلهما نفس القياس. إذا القياس ديال هذه غيكون تساوي 80 درجة. إذا إلا بغيت الآن هذه غندير 180 ناقص 80 لأن هادو deux angles qui sont supplémentaires، زاويتان متكاملتان. إذا غندير 180 ناقص 80 غتساوي لي 100 درجة. إذا فالقياس ديال الزاوية هو 100 درجة. إذا هذه كذلك غتساوي شحال القياس ديال الزاوية سي؟ غتساوي سي كذلك غتساوي لي 100 درجة. إذا عندنا واحد المصطلح جديد اللي غادي نحاول نستعملوه في الخاصية الموالية وهو كونسيكيتيف. إذا كونسيكيتيف هما متتابعان،
إذا شي حاجة تقولوا كونسيكيتيف شي حاجة متابعة. إذا غنشوفوا الآن واحد الخاصية جديدة نحاولوا يعني نستخلصوها من خلال هذا المثال. قلنا بالنسبة لهذا المثال شفنا سابقا قلنا إذا كانت هذه 70 غتساوي هذه 70، هذه غتساوي 110، هذيك غتساوي 110. إذا الآن شفنا هذه الزاوية وهذه الزاوية، هادو سون دو زونغل كونسيكيتيف، زاويتان متتابعتان. إذا إلا شفنا المجموع ديالهم 70 زائد 110 غيساوي ليا 180. نفس الشيء كذلك هذه زائد هذه سون دو زونغل كونسيكيتيف، المجموع ديال 110 زائد 70 تساوي ليا 180. هذه كذلك زائد هذه، إذا المجموع ديالهم تيساوي ليا 180 درجة. سون دو زونغل يعني وهادو تا هما كذلك دو زونغل كونسيكيتيف. نفس الشيء بي زائد أ، 110 زائد 70 تساوي ليا 180 درجة. إذا هذه خاصية جديدة. Si ABCD est un parallélogramme, alors si ABCD est un parallélogramme, deux angles consécutifs sont supplémentaires. يعني دوك الزاويتان المتتابعتان أو كل زاويتان متتابعتان فهما متكاملتان، يعني ce sont deux angles supplémentaires. إذا propriété 4. Dans un parallélogramme, deux angles consécutifs sont supplémentaires. Autrement dit, si ABCD est un parallélogramme, alors A plus B, يعني بلا ما نقول هنا بلا ما نقول الزاوية BAD ولا الزاوية BAD، غنقول غير الزاوية A. L'angle, la mesure de l'angle A plus la mesure de l'angle B égale à 180. يعني ce sont deux angles supplémentaires. Et B plus C égale 180. Et C plus D égale 180. Et D plus A égale 180. إذن فكل زاويتان متتابعتان فهما زاويتان متكاملتان. إذا مثال شوفوا مثلا عندنا هذا ABCD هو متوازي الأضلاع. ABCD est un parallélogramme. إذا نفترض أن قياس هذه الزاوية هو 50 درجة. إذا شحال غتساوي لي هذه؟ إذا حسب هذه الخاصية 4 هادو المجموع ديالهم تيساوي لي 180 درجة. إذا لا بغيت هذه دي غادي ندير 180 ناقص 50. إذا 180 ناقص 50 غتساوي لي 130 درجة. إذا فالقياس ديال هذه الزاوية هذه هو 130 درجة. إذا هنا عندي 130 درجة. إلا بغيت هذه انطلاقا من نفس الخاصية، إذا عندي خاصني ندير 180 ناقص 50 لأن هادو كذلك هما زاويتان متكاملتان. إذا غندير 180 ناقص 50 غتساوي لي 130. ولا يمكن لي نستعمل الخاصية 3. هذه وهذه فهما زاويتان متقابلتان، deux angles opposés. Donc en la même mesure يعني غتساوي لي 130 درجة. نفس الشيء كذلك إذا بغيت هذه لأن هذه غتساوي لي 130 درجة. إلا بغيت هذه إذا يمكن لي نستعمل هذه الخاصية هذه. غنقول عندي هنا 130 هنا هذه خصها تساوي لي 180 ناقص 130 هي 50. ولا يمكن لي نستعمل هذه الخاصية 3. إذا هذه وهذه فهما زاويتان متقابلتان. إذا هذه غتساوي لي 50 درجة. إذا نتمنى أن تكونوا قد استفدتم من هذه الحصة. إذا هذه هي الفقرة الأولى من الدرس ديال الباراليلوغرام. إذا الآن شفنا الخاصيات المباشرة. إذا كان ABCD est un parallélogramme alors كل القطرين عندهم نفس المنتصف، كل ضلعين متقابلين متقايسين، كل زاويتين متقابلتين متقايستين، وكل زاويتين متتابعتين فهما متكاملتين. إذا si ABCD est un parallélogramme alors les diagonales ont le même milieu. Si ABCD est un parallélogramme, alors les côtés opposés
ont la même longueur. Si ABCD est un parallélogramme, alors les angles opposés ont la même mesure. Si ABCD est un parallélogramme, alors deux angles consécutifs sont supplémentaires. إذا بهذا نكون قد انتهينا من الفقرة الأولى. إذا غنحاولوا في الحصة المقبلة نديروا بعض التمارين على الجزء الأول من الدرس، وبعدين ندوزوا إلى الفقرة الثانية من الدرس اللي هي غادي تخص بالخاصيات العكسية ديال المتوازي الأضلاع. إذا شكرا على انتباهكم، وإلى اللقاء إلى حصة مقبلة إن شاء الله.